يا الله. السلام عليكم شباب، تم وصول وجبة جاوة عسلي شباب، طيور أماية عراقي أماية. هاي الطيور قدامكم، صحة ونظافة خير من الله. العدد 10 زواج، سعر الزوج 100 والبيع شلع وبيه المجال للشراي. مكان بغداد الحسيني مال راشدية. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي الروابط مال قنوات البقية مال البيع والشراء، مال الشرح عن الطيور، مال البلابل، مال التغريد، اللي يحب يشترك بيهن نتشرف بيه. وهاي الطيور قدامكم، صحة ونظافة خير من الله. الطيور مخلصة غيار ريش، مخلصة غيار ريش. العدد النثية والفحل مو متساوي، اعتقد زيادة نثية زيادة فحل هيك، بس اغلبية نثية وفحل، يعني مو فرق هواي. هاي الطيور قدامكم، وان شاء الله موسم خير على الجميع.